جاءت معذبتي في غيهب الغسق. حلو. كأنها الكوكب الدري في الأفق. أفقي. فقلت نورت يا خير عاشقة، أما خشيت من الحراس بالطرق؟ فجاوبتني ودمع العين يسبقها، من يركب البحر لا يخشى من الغرق. الله الله. فقلت هذه أحاديث ملفقة موضوعة قد أتت من قول مختلق. قالت وأحق عيوني أعز من قسم، وما على جبهتي من لؤلؤ الرمق. إني أحبك حبا لا نفاد له، ما دام في مهجتي شيء من الرمق. فقمت والهان من وجدي أمازحها، أزحت اللثام وجدت البدر معتنقي. قالت إن العناق حرام في شريعتنا. أيوه. قلت يا سيدي اجعله في عنقي. الله